السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى جايه لكم فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. احنا الفيديو اللي فات عملنا المطبخ كده، نضفناه من فوق وغلفناه بقى عشان نوفر على نفسنا وقت بعد كده، ويفضل معانا نضيف ان شاء الله طول السنة، مش هنحتاج ننضفه خالص. النهارده بقى هننضف المطبخ من جوه باذن الله، ونعيد ترتيبه كده عشان نحس بتغيير في المكان. الواحد لما بيغير في ترتيب الحاجة اللي حواليه بيحس كده بتغيير وراحة نفسية. انا طبعا شلت الحاجة اللي جواه كلها، وشلت المفارش اللي فيه غسلتها وسبتها تنشف، وهنبدأ بقى كده نغسله مع بعض. انا هستخدم صابون مخففة بمية، وعندي مستر ماسل اللي هو ده منظف للاسطح والارضيات، بس حلو جدا بينظف وريحته برده حلوه قوي. ما عندكيش مستر ماسل خلاص عادي مفيش مشكله، ممكن تحطي شويه خل بيدي لمعه حلوه جدا وبس كده وتعملي بيه يعني. انا بدات بقى كده انضف المطبخ من جوه. بص انا بجيبه من كل حته، مش سايبه اي حاجه، عشان ده طبعا يعتبر تنظيف عميق، مش بنعمله غير كل شهر مثلا ولا حاجه. فطبعا هنضيفه بقى بطريقه حلوه كده عشان مش بنعمله يعني كل يوم ولا كل اسبوع، ده كل شهر مره يعني، فنعمله بضمير بقى. بصوا انا مش سايبه حاجه خالص، بمر على كل حته في المطبخ، السقف بقى والرفوف والجوانب وكل حاجه. شايفين هو اصلا والله هو نضيف يعني مفهوش حاجه، بس هي عشان مكان بقى الرز والمكرونه ودي والحاجات دي، ف فبتسيب بقى اثر كده، فلازم ننضفها اول باول. بس طبعا السقف والجوانب وكده مفيهوش حاجه يعني، وطول ما احنا طبعا ايدينا في الحاجه مش هتتعبنا خالص خالص في التنظيف. اللي بيتعب في التنظيف ان الحاجه يعني نهملها فتره فيتراكم عليها بقى دهون واوساخ وكده، فبتبقى الدنيا صعبه شويه في موضوع التنظيف وبنزهق عشان كده. فاحنا لو ايدينا كده في الحاجه اول باول ان شاء الله مش هيبقى فيها حاجه خالص فيها. وانا برضو بحاول وانا بستخدم حاجتي احافظ على الحاجه عشان ما تتعبنيش وانا بنضفها، ما تتعبنيش. بص انا عملتها من بره، عملت الازاز، جبت بقى فوطه مبلوله كده، فوطه قطن مبلوله، وشلت الصابون ونضفته كويس. شايفين بقى عامل ازاي؟ زي الفل. هسيبه بقى ينشف وبعد كده نفرشه مع بعض. بصوا عاملين ازاي، عامل ازاي حلو جدا. دي بقى المطبقية عندي بقى. انا عايزه اقول لكم ان هي في مطبقيات كده نظامها زي ما انتم شايفين بتاعتي كده، اللي هي تحتيها حاجه زي الصينيه عشان تنزل فيها الميه الزياده، تصفي فيها يعني الاطباق وكده، بس مش مفتوحه من تحت يعني، هي مقفوله وبضرفتين طبعا من بره. بس طبعا دي كانت مشكله كبيره جدا بالنسبه لي، لاني ما فيش تهويه، المواعين اللي جواها والحاجات اللي جواها مش بتتهوى. فالصراحه مش عجباني خالص، مش عاجبني خالص النظام ده. فانا خلعت ضرفه من الجزء بتاع المطبقيه ده عشان الحاجات بتاعت تتهوى. طبعا شفتوا كانت عامله ازاي. بصوا نضفناها بقت حلوه جدا اهي. ده بقى البوتاجاز. طبعا البوتاجاز انا الحمد لله يعني ايديا فيه اول باول، ويعني وانا بعمل الاكل دايما بنضفه على طول. مثلا وقع عليه حاجه اقوم شايله الحله وشايله الحامل واقوم مسحاه كده على طول، مش بيتراكم عليه دهون خالص، ولا بحتاج بقى وصفات، ولا بحتاج خلطات ولا اي حاجه. بص انا هعمله بايه، هعمله بصابون مخفف وعليه ربع كوبايه خل وديت كربوناته، واخد شويه من مستر ماسل ده، طبعا قلنا عشان بينضف وبرده ريحته حلوه قوي. فهبدا بقى كده ايه اشتغل في البوتاجاز. بس البوتاجاز هو هتلاقوه كده يعني اتوسخ بس كده عشان كنت حاطه عليه الحاجه ونضفت المطبخ فوقيه وكده. هبدا بقى اغسل الحاجات بتاعته. هي العيون ديت برضو بتصفر كده مع الاستخدام، بس لما ندعكها كده ان شاء الله تنضف على طول. شايفين بقت عامله ازاي؟ مش بتاخد معايا حاجه خالص.
والعيون طبعا والحوامل دي مش بعملها بقى كل يوم، يعني ممكن كل اسبوع بقى اشيلها واغسلها. اللي بعمله كل يوم هو السطح بتاع البوتاجاز نفسه ومكان الزراير بتاعته، قصدي المفاتيح بتاعته وكده. شايفين الفرق؟ انا بجري الفيديو بس عشان ما زهقكوش وما اطولش عليكم. دي بقى الحوامل برضو الحمد لله ما فيهاش حاجه خالص، عشان مش متراكم عليها اي حاجه. بعملها عادي كده بالسفنجه او بالسلكه وبتنضف معايا على طول. بس اشطفها بميه واسيبهم بقى ينشفوا. والغطي اللي هو الغطا بتاع العين الاسود ده لازم يتهوى كويس عشان ما يصديش. هبدا بقى اغسل البوتاجاز، السطح بتاع البوتاجاز شايفين عامل ازاي؟ ما فيهوش اي حاجه. اول ما اي حاجه تقع عليه بشيلها واشيل اللي انا بعمله عليه واشيل وانضف واحط تاني. فالحمد لله مش بيتراكم عليه اي حاجه يعني. ده برضو الازاز اهو من بره ومن جوه ننضفه برضو كويس. كده احنا خلصنا بقى. شايفين المطبخ بقى عامل ازاي؟ فرشناه ورتبته. انا قعدت ترتيبه يعني ما كانش كده الاول، بس انا بحب اغير عشان احس كده ان في حاجه جديده يعني. لازم اغير في النظام عشان احس بتغيير يعني. طبعا لمعت الحيطان برضو حواليه كده. يا رب يكون الفيديو عجبكم. يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وتدوسوا لايك